السلام عليكم. حصة اليوم سنخصصها لتصحيح تمرين من مكون الاستدلال العلمي والتواصل الكتابي والبياني خاص بالوحدة الثانية طبيعة الخبر الوراثي وآلية تعبيره. إذا التمرين يتكلم عن انتقال صفتين وراثيتين. إذا نحن في حالة وجونة ثنائية، صفتين المدروستين لون العيون وطول الأجنحة عند ذبابة الخل، وهنا عندنا نتائج تزاوجين اثنين. سنتطرق للتزاوجين بعد قليل. لاحظوا هنا في التمرين اللي غنركزوا عليه هو استعمال الرموز. كيف كتلاحظوا هنا عطاونا رموز لتمثيل الحليلات، كل حليل عطاونا رمزين، حرف كبير وحرف صغير. ثم كتعرفوا بأن كنمثلوا بالأحرف الكبيرة الحليلات الزائدة والأحرف الصغيرة الحليلات المتنحية، ويجب احترام هاد المعطيات اللي كتعطينا. إلا ما تعطاتناش كنتصرفوا يعني بنفسنا، ولكن في أغلب الأحيان في الامتحانات الوطنية كيتعطاو الأحرف والرموز اللي مفروض نستعملوها باش نجاوبوا في القوانين الإحصائية. إذا مطلوب منك في السؤال ماذا تستنتج من نتائج التزاوجين الأول والثاني. إذا مطلوب منك ضمنيا تحلل التزاوج ثم تستنتج فيما يخص نتائج هذا التزاوج على ماذا تدل دلالة نتائج التزاوجات، ثم ترفقها بتفسير صبغي لنتائج هذين التزاوجين. ويمكنلكش دير تفسير صبغي. هنا لاحظ عندي صفتين وراثيتين، إذا عندي مورثتين، بالتالي خصني نكون استنتجت من خلال نتائج التزاوجات طبيعة العلاقة بين هاتين المورثتين. هل مورثتين مستقلتين أم مورثتين مرتبطتين؟ وهنا ارتباط تام أو ارتباط نسبي، واش حدث العبور أو ما حدثش. إذا النتائج ديال التزاوجات كتعطينا فكرة. إلا حللت بشكل جيد نتائج التزاوجات غنقدر نجاوب على هذه الأسئلة كاملة. إذا سنمر مباشرة لتحليل واستنتاج كل ما يتعلق بالنتائج التزاوج الأول ثم الثاني. التزاوج الأول تم بين سلالة نقية، وهنا المعطى ديال السلالة النقية مهم جدا، بمعنى أن كل فرد من الآباء اللي تم بيناتهم التزاوج هو متشابه الاقتران، إما يحمل حليلين متنحيين معا أو سائدين معا. معناش اختلاف في الحليلات التي تمثل نفس المورث. إذا سلالة ذات عيون حمراء وأجنحة طويلة وسلالة نقية ذات عيون أرجوانية وأجنحة أثرية. أعطى الجيل F1 كل أفراده ذو عيون حمراء وأجنحة طويلة. إذا التحليل ديالنا هو كالتالي. بطبيعة الحال كنحاولوا نديرو تصور التزاوج ديالنا. السلالة الأولى عندها عيون حمراء ورمزنا ليهم كيف كتلاحظوا بآغ كبيرة وأجنحة طويلة ال كبيرة. وهنا علاش؟ لأن لاحظوا أن جميع أفراد الجيل F1 ذو عيون حمراء وأجنحة طويلة، بمعنى أن الحليل عيون حمراء وأجنحة طويلة سائد على الحليل عيون أرجوانية وأجنحة أثرية. إذن مع سلالة نقية ذات عيون أرجوانية وأجنحة أثرية فيستيجي. ماذا سنستنتج من هذه المعطيات؟ أولا نحن ندرس صفتين بطبيعة الحال. الصفة الأولى لون العيون والثانية طول الأجنحة. إذن هنا نتكلم عن الهجونة الثنائية. إذا المعطى الأول اللي خصو يكون حاضر في استنتاجك هو طبيعة أو نوع الهجونة، هنا نتكلم عن هجونة ثنائية. بما أن الجيل F1 لاحظوا أن جميع أفرادهم لهم أجنحة طويلة وعيون حمراء، جميع أفرادهم، ليس هناك اختلاف بين أفراد الجيل F1. إذن فهو جيل هجين. لماذا هجين؟ لأنه غيكون مختلف الاقتران.
بما أن الجيل F1 متجانس وينحدر من سلالة نقية، إذا نحن نتكلم عن تحقق القانون الأول لمندل، والذي يقول إذا وقع تزاوج بين سلالتين نقيتين فإن الجيل F1 يكون متجانس. ثم نتكلم يجب أن نستنتج في المقام الثالث نوع السيادة، بما أن الأفراد الجيل F1 ورثوا مظهر أحد الأبوين بالنسبة لكل مورثة، والمظاهر التي ظهرت في الجيل F1 هي بالنسبة للمورثة الأولى اللي هي شكل الأجنحة، أجنحة طويلة، بمعنى أن الحليل أجنحة طويلة سائد على الحليل أجنحة أثرية، وبالتالي لاحظوا أننا مثلنا هنا بال كبيرة. بينما بالنسبة للمورثة الثانية الحليل عيون حمراء سائد على الحليل عيون أرجوانية، لذلك لاحظوا أن في التزاوج مثلنا الحليل عيون حمراء بآخ كبيرة، بينما الحليل عيون أرجوانية مثلناه ببي صغيرة. إذن بالنسبة للسيادة فنحن نتكلم هنا عن سيادة تامة. ما معنى سيادة تامة؟ هناك حليل يسود بشكل تام ويظهر مقارنة مع الحليل الثاني. هنا مثلا الحليل عيون حمراء يعبر ويعطي صفة خارجية مقارنة مع الحليل المتنحي اللي هو عيون أرجوانية. إذا الحليل غونتيغ عيون حمراء سائد على الحليل عيون أرجوانية. وبالنسبة للمورثة الثانية الحليل أجنحة طويلة سائد على الحليل أجنحة أثرية. إذا هذا تحليل واستنتاج بالنسبة للتزاوج الثاني. لاحظوا مزيان أنكم ملي تكونوا كتمثلوا التزاوجات لا نغفل النمط الوراثي للآباء، لا نغفل المظهر الخارجي الذي يمثل بهذا الشكل داخل معقوفتين، واضح؟ وكنعطيو جميع المعطيات بالنسبة لجيل F1. هذا فقط تصور أولي للتزاوج، وبالتالي التفسير الصبغي للتزاوج الأول يجب أن يكون على الشكل التالي. يجب أن تمثلوا المظاهر الخارجية للآباء. هنا الآباء من سلالة نقية، أحد الآباء اللي هو متنحي عنده لون أرجواني للعيون وأجنحة أثرية. الأب الثاني يحمل المظاهر السائدة، لون أحمر للعيون وأجنحة طويلة. بالنسبة للنمط الوراثي بما أن الآباء من سلالة نقية إذن فهما متشابهي الاقتران بالنسبة للمورثتين معا، بالتالي كنمثلو بهذا الشكل بالنسبة للأب الأول أو الأب الثاني. بما أنهم متشابهي الاقتران فكل أب غيعطينا نمط واحد من الأمشاج. بالنسبة الأب الأول كيعطينا أمشاج اللي كتحمل الحليل لون عيون أرجوانية والأجنحة أثرية. وهنا مسبقا حنا مثلنا الأمشاج على نفس الحليلات على نفس الصبغي، ومن بعد غتعرفوا لماذا، لأن مفروض أننا ندرسو التمرين ككل عاد نقدروا نعطيو تفسير صبغي ديالنا. وكذلك بالنسبة للأب الثاني أيضا كيعطينا نمط واحد من الأمشاج. بالنسبة للجيل F1 كيف كتلاحظوا كيعطينا أفراد هجلاء اللي كيحملوا لنا حليلات سائدة، وفي المقابل حليلات متنحية بالنسبة للمورثتين. كيعطيونا أفراد متشابهين يحملون المظهر الخارجي للأب عيون حمراء وأجنحة طويلة بنسبة 100%. إذا ما تغفلوش على طريقة كتابة المظاهر الخارجية وكتابة الحليلات. بالنسبة للتزاوج الثاني تم بين أنثى من الجيل F1 وذكر ذي عيون أرجوانية وأجنحة أثرية.
الآن صبحنا كنعرفوا الحليلات المتنحية والحليلات الزائدة. إذا أنثى من الجيل F1، إلا كانت أنثى من الجيل F1 فهي أنثى هجينة كيف كتلاحظوا. بالتالي النمط الوراثي ديالها غيكون على هذا الشكل. عيون حليل عيون حمراء وأجنحة طويلة محمولة الصبغ، والحليل أجنحة طويلة محمولين الصبغ الأول، والحليل عيون أرجوانية وأجنحة أثرية الصبغ الثاني. بينما الذكر فهو ذو عيون أرجوانية وأجنحة أثرية، وهذه المظاهر اللي كتمثل الحليلات المتنحية. وبما أن كيف كتلاحظوا متنحي، الفرد المتنحي دائما كيكون متشابه الاقتران، بالتالي غنمثلوه بهذا الشكل. النتيجة كيف عندكم في المعطيات، هذا التزاوج يعطي 4 مظاهر خارجية، منها مظاهر اللي هي أبوية، 4 مظاهر خارجية أبوية. ما هي المظاهر الأبوية؟ عيون حمراء وأجنحة طويلة بنسبة 43.5%، عيون أرجوانية وأجنحة أثرية أيضا بنسبة كبيرة 43.5%، ومظاهر جديدة التركيب عيون حمراء وأجنحة أثرية اللي ما وجدناهاش لا عند الأب الأنثى أو الذكر. والمجموعة الرابعة عيون أرجوانية وأجنحة طويلة أيضا بنسبة 6.5%. لاحظوا مزيان، إلا قارنا بين المظاهر الخارجية اللي هي مظاهر أبوية، إلا درنا المجموع ديال النسبة المئوية غنوجدوها 87%، بينما مجموع المظاهر الجديدة التركيب هي 13%. إذا قارناهم غنوجدوا أن المظاهر الأبوية أكبر بكثير من المظاهر الجديدة التركيب. في هذه الحالة نقول أن المورثتين مرتبطتين. كيف نفسر ظهور المظاهر الجديدة التركيب؟ بطبيعة الحال هنا نفسرها بحدوث ظاهرة العبور الصبغي، والعبور الصبغي عند ذبابة الخل يحدث فقط عند أنثى ذبابة الخل، وبالتالي من المسؤول عن ظهور المظاهر الجديدة التركيب؟ فهي أنثى ذبابة الخل. أما الذكر ذباب الخل فما كيحدثش عنده العبور، هذا معطاش هنا في الدرس فقط للتذكير. بالتالي فأنثى ذبابة الخل غتعطينا 4 ديال الأنماط الأمشاج، بينما ذكر ذبابة الخل غيعطينا فقط نمط واحد من الأمشاج بنسبة 100%. إذن غنحولوا التحليل ديالنا إلى معطيات قابلة للتمثيل. إذا أنثى ذبابة الخل هجينة كيف لاحظنا في المعطيات كتعطينا 4 الأنماط من الأمشاج اللي مختلفة التردد، يعني النسبة المئوية. أمشاج اللي كتحمل حليل عيون حمراء بالنسبة للمورثة الأولى، وحليل أجنحة طويلة. نردوا البال أننا كنمثلوهم على نفس الصبغي، وهذا الشيء من بداية التمرين، لأن كنا من المفروض أنك تقرأ فاش نكونوا كنخدموا القوانين الإحصائية كنقرأ التمرين كامل وكنحاول نفهم العلاقة بين المورثتين باش يكون عندي التمثيل صحيح. فعندما تكون المورثتين مرتبطتين كنمثلوهم على نفس الصبغي، الحليلات ديال المورثتين كنمثلوهم على نفس الصبغي. النوع الثاني من الأمشاج عيون أرجوانية وأجنحة أثرية، وهذه اللي كتعطينا المظاهر الأبوية. النوع الثالث من الأمشاج عيون حمراء وأجنحة أثرية، والنوع الرابع عيون أرجوانية وأجنحة طويلة. بينما الذكر ثنائي التنحي يعطي نوع واحد من الأمشاج بنسبة 100%، اللي هي عيون أرجوانية وأجنحة
أثرية. الظاهرة اللي خلات تعطيني 4 ديال أنواع الأمشاج كيف قلنا عند الأنثى هي ظاهرة العبور الصبغي، واللي ميمكنش تحدث عند ذكر ذبابة الخل. إذن التفسير الصبغي للتزاوج تعني هو كالتالي: مفروض يكون عندكم جواب بهذا الشكل: يحدث التزاوج بين أنثى ذبابة الخل وذكر ذبابة الخل. أنثى عندها مظهر خارجي كالتالي: عيون حمراء وأجنحة طويلة، بينما الذكر عنده مظهر عيون أرجوانية وأجنحة أثرية. النمط الوراثي للأنثى بما أنها هجينة إذن غيكون على هذا الشكل، بينما النمط الوراثي للذكر فغيكون متشابه الاقتران. الأنثى كتعطينا 4 الأنماط الأمشاج. لماذا؟ لأن كيحدث عندها العبور الصبغي بالنسب اللي تعطت لنا 43%، 43%، 6%، 6.5%، بينما الذكر كيعطينا نوع واحد من الأمشاج أو نمط واحد من الأمشاج بنسبة 100%. وبالتالي إلا بغينا نجزو شبكة التزاوج اعتمادا على المعطيات اللي استخلصناها من التزاوج، إذا الأنثى كيف قلنا كتعطينا 4 الأنماط الأمشاج بترددات مختلفة. النمط الأول 43%، 43.5%، 6.5% و 6.5%، بينما ذكر ذبابة الخل كيعطينا نمط واحد من الأمشاج بنسبة 100%. كنديرو احتمالات الإخصاب. إذن الاحتمال الأول: الأنثى كتعطيني المشيج الأول اللي كيحمل حليل المورثة الأولى لون عيون حمراء، وحليل من المورثة الثانية أجنحة طويلة على نفس الصبغ. لماذا؟ لأن عندنا المورثتين مرتبطتين، بينما الذكر كيعطيني المشيج الثاني اللي هو كيحمل حليل عيون أرجوانية وحليل أجنحة أثرية بالنسبة للمورثة الثانية. الاحتمال الثاني كذلك لاحظوا المشيج الثاني اللي ممكن تعطيه للأنثى كنضيفو عليه المشيج اللي كيعطيه لي الذكر. ثم الاحتمال الثالث الإخصاب، والاحتمال الرابع. إذن بالنسبة للمظهر اللي غيعطينا الاحتمال الأول كيعطينا أفراد اللي عندهم عيون حمراء وأجنحة طويلة، لأن هنا الحليلات السائدة هي عيون حمراء وأجنحة طويلة. أفراد الاحتمال الثاني غيكون عندهم عيون أرجوانية وأجنحة أثرية. ثم بالنسبة للاحتمال الثالث أفراد اللي عندهم عيون حمراء وأجنحة أثرية. وأخيرا أفراد اللي عندهم عيون أرجوانية وأجنحة طويلة، وهذه اللي كتمثل المظاهر الجديدة التركيب. بالنسبة للنسب كيف قلنا المظاهر الأبوية 43.5% بالنسبة لكل المجموعة الأولى والثانية، والمظاهر الجديدة التركيب بنسبة تقريبا مجموع المظاهر الأبوية 87%، مجموع المظاهر الجديدة التركيب 13%. وبالتالي الاحتمالات النظرية تشابه الاحتمالات التجريبية. آخر نقطة نضيفها في هذا الفيديو هي الخريطة العاملية، رغم أنها ما تطلبتش ولكن غادي نضيفها لكم. إذا طلبت منكم الخريطة العاملية شنو كنديرو؟ عندنا النسبة المئوية ديال المظاهر الجديدة التركيب في التمرين هي 13%. إذن المسافة الفاصلة بين المورثتين هي 13 سنتيمورغان، لأن الوحدة التي تستعمل لحساب المسافة بين المورثتين المحمولتين على نفس الصبغ هي السنتيمورغان، ونمثلها على الشكل التالي. إذا كنرسم مستقيم كنوضعو
الحليل الأول السائل للموردة الأولى، عندنا هنا المثال ديالنا هو لون العيون، والحليل السائل للموردة الثانية اللي هي شكل الأجنحة اللي هو غون تيل. ثم غنجيبو الصبغي الثاني، التمثيل الصبغي الثاني اللي غيحملنا الحليلات المتنحية بالنسبة لكل موردة. هنا عندنا لون أرجواني، وهنا الأجنحة الأثرية، وغادي نمثلو المسافة بين الموردتين بهذا الخط الأحمر، وغنكتبو هاد المسافة بالوحدة المخصصة لها اللي هي 13 سنتيمورغان. وهكذا غنكونو نجزنا الخريطة العاملية. هذه هي الخريطة العاملية. بالتوفيق للجميع.